Maintenant, pour tracer le courant du circuit, il suffit de pointer le curseur à la résistance باش نتعرفوا على الكورون اللي كيدوز فيها. طبعا نحاولوا نهبطوا لو كورون ايزوليو على لي زوطخ كورب. دونك ديجا شفنا في لو كور بان لا فورم دو كورون عنده نفس لا فورم دو لا طونسيون، يعني سير ان ريزيستانس دابخي لا لوا دوم اللي قلنا هو اي كتساوي اي على ار. اذا باش نبينو هاد العلاقه هادي دونك غادي نحاولوا نجمعوا لي دو كورب ديال لا طونسيون و لو كورون في لا ريزيستانس. تلاحظوا بانهم مطابقين، يعني هما متشابهين، ولكن لا ديفيرونس غيكون علاش انهم مطابقين. وإلا لاحظتوا هنا او نيفو ديال ليشيل دو كورون دو لا طونسيون، إذن عندنا زيرو مع زيرو. بالنسبة لي فالور ماكسيمال مثلا في ليشيل عندنا 18 فولت، عندنا في الكورون 180 ملي أمبير. يعني إلا درنا 18 قسمنا على لا ريزيستانس اللي هي 100 كتعطينا يعني 0.18 اللي هي 180 ملي أمبير. داكشي علاش كيبانو مطابقين. إذا لا بدلنا ليشيل ديال واحد في هاد لي كورب بيان سور غيبان لا ديفيرونس، ولكن لا فورم كتبقى يعني عندهم نفس لا فورم، يعني عندهم نفس لي فالور ماكسيمال و عندهم نفس لي فالور يعني ديال زيرو. دونك كيما شفنا في الكور بقات لينا يعني لا طونسيون او بون دو لا ديود. دونك نحاولو نديرو نفس لي ديسبوزيسيون اللي شفنا في الكور. دونك الفوق عندنا لي طونسيون، ابخي شفنا الكورون، ونخليو البلاصة التحتانية بالنسبة لا طونسيون بون دو لا ديود. دونك يعني باش ناخدو لا طونسيون بون لا ديود يعني كنحاولو نكليكيو على لا طونسيون في او، و ابخي عاد ندوزو لا طونسيون في اس، لأن كيما شفنا لا طونسيون بون لا ديود هو الفرق ما بين الجهد ديال في او ناقص في اس. يعني لو سونس ديال لا طونسيون بون لا ديود كيمشي من الكاثود لانود، يعني هي U VE VS, ça veut dire VE moins VS. كتلاحظوا مزيان في لا بروميير التيرنونس، ça veut dire l'alternance positive، قلنا لا ديود كتكون باسونت. إلا فين تنعتبرها يعني إيديال قلنا كتكون لا طونسيون كتساوي زيرو، ولكن في هاد لوكا يعني كنعتبرها ريال. إذا فين كتكون ريال قلنا لا طونسيون بون ديالها كتكون هي لا طونسيون دو سو زائد لاشي دو طونسيون اللي كاينه في لا ريزيستانس. داكشي علاش عندنا هاد لا فالور يعني ديفيرون دو زيرو. نفس بالنسبه لالتيرنس نيجاتيف كتكون بلوكي، اذا كتكون عليها لا طونسيون داليمونطاسيون. اذا في لالتيرنس نيجاتيف اكزاكتومون عندنا نفس لا فورم ديال لا طونسيون دونطري اللي هي لا فالور مينيمال ديالها عندها تقريبا ناقص 17 فولت. اللحظة ديال permutation ديال لي زالتيرنونس. ابخي بيان سور فين تكون كيما قلنا عندنا ان كورون كتكون عندنا اون طونسيون ديفيرونت دو زيرو. دونك اكثر ذلك في هاد لوجيسيال يعني كيمكن لينا باش نحصلو على دي زوطخ يعني فورم دي غروندور الكتريك مثلا بحال لا بويسونس اللي ما نقدرش نلقاوها في دي تيب دي اوسيلوسكوب. اذا باش نحصلو على هاد لا كورب ديال لا بويسونس يعني كنمشيو نكليكيو على لو كومبوزون اللي بغينا نشوفو لا بويسونس ديالو. باغ اكزومبل اون فا كومونسي بار لا ريزيستانس R1. اذا كنحطو لي كيرسور عليه كندركو على لو بوطون الت حتى تتبان هاد يعني لو سين ديال الترمومتر اللي انا كنعرفو لا بويسونس يعني سي اون انديكاسيون دو لا تمبيراتور. ابخي كنحصلو على لا كورب يعني كنكليكيو على لا ريزيستانس R1. كما كتلاحظوا كيعطينا هنا لا فورم ديال لا بويسونس انستونطاني، سافيدير في كل لحظة شحال القيمة ديال لا بويسونس. وكنعرفو لا بويسونس باش نلقاوها تو سامبلومون كنديرو لو برودوي يعني الضرب ديال لا طونسيون مع لو كورون يعني في هاد لو كومبوزون اللي هي لا ريزيستانس. اذا كما كتلاحظوا هنا عندنا في اس فوا دونك هداك لو سامبل كاين هو الضرب يعني في الانفورماتيك فوا لو كورون اي ار 1. إذا إلا درنا في أي لحظة يعني الضرب ديال القيمة ديال الطونسيون في الكورون كتعطينا أبخي لا فورم يعني ديال
لا بويسونس يعني في لاكس دو طون كامل. في كتكون لا طونسيون ماكسيمال لو كورون ماكسيمال يعني لا ميم شوز غتكون لا بويسونس ماكسيمال. إذا بيان سيغ في تيكون عندنا لو كورون كيساوي زيرو حتى لا طونسيون كتكون تساوي زيرو اوتوماتيكمون لا بويسونس هي كتساوي زيرو. إذا مثلا هنا عندنا القيمة ديال لا بويسونس ماكسيمال هي 2.150 واط. إذا نقدرو نفيريفيو هاد لا فالور تو سامبلومون كنديرو لو كورون ماكسيمال هنا اللي عندنا 0.16 اللي هي 160 ملي أمبير و كنضربوها لا فالور ماكسيمال ديال لا طونسيون في اس اللي كتساوي تقريبا 16 كتعطينا 2.58 واط. دونك ميتنون نشوفو إلا بغينا كذلك لا بويسونس اللي كديسيبا في لا ديود. إذا بنفس الطريقة كنكليكيو على لا ديود بالطريقة هادي و كتعطينا كورب دو لا بويسونس انستونطاني. نحاولو نكبرو لا فينيطر باش تبان لينا مزيان. إذا كيما كتلاحظو يعني في كتكون لا ديود بلوكي يعني كيما قلنا تيكون اوكان كورون لي كيدوز فيها. إذا ان كورون نول مضروبة في لا طونسيون كتعطينا زيرو. دونك هنا كتعبر عليها بلونيتي ديال نانو واط لي هي تخي فيبل. ابخي كنشوفو لا فالور ماكسيمال لي كتعطينا تقريبا 145 ملي واط. دونك حتى هي بيان سيغ لي تخي فيبل. إذا هنا بالنسبة للإن ديود لي هي غيال ماشي بحال إلا اعتبرنا إن ديود بارفيت. دونك فين كتكون لا ديود بارفيت يعني في ان اكزارسيس قالنا نحسبو لا بويسونس ديسيبي باغ إن ديود إذا كنعتبروها توجور نول. علاش؟ لأن قلنا فين كتكون لا ديود باسونت عندنا ان كورون مي لا طونسيون كيساوي زيرو. إذا لو برودوي كيعطينا زيرو. نفس الشيء إلا كانت بلوكي يعني واخا عليها اون طونسيون ولكن لو كورون كيساوي زيرو. إذا توجور لو برودوي كيعطينا زيرو. و بهاد الطريقة كنعتبرو لا بويسونس او بون دون ديود بي لا بويسونس ديسيبي دون اون ديود بارفيت و بيان إيديال كنعتبرها نول. ولكن في هاد الحالة اللي عندنا هنا عندنا اون ديود لي هي غيال و كتعطينا يعني لا بويسونس غيال ديسيبي دون اون ديود. بقات لينا دابا حاجة مهمة اللي خصنا نعرفوها كيما شفنا في الكور ابخي يعني لو تراساج لهاد لي كورب. دونك ابخي كنحاولو نديتيرمينيو لي فالور و بيان لي غروندور كاركتيرستيك. إذا يعني خصنا نعرفو لا فالور مويان لا فالور إفيكاس مي بور توت غروندور لي عندنا في هاد لا فيغور. نبداو بلا طونسيون داليمونطاسيون في او. دونك تنعرفو بأنها سيت اون طونسيون سينوسويدال. إذا باش نعرفو لي كاركتيرستيك ديالها كنسيفيو نكليكيو عليها. دونك كيما قلنا غادي نشوفو ان شاء الله لو ديتاي ديال كاع لي زوبسيون لي نقدرو نديروهم يعني في لا فيديو بروشين ان شاء الله. إذا هنا لا فالور مويان يعني مكتوب لنا بهاد لو مو افيراج. لا فالور ديالها 1 ميكرو فولت يعني سيت اون فالور لي هي تري فيبل. دونك كيما قلنا لا فالور مويان ديال طونسيون سينوسويدال نعتبرو كتساوي صفر بحال لوكا لي عندنا هنا. لا فالور إفيكاس راه ديجا قلنا هنا عندنا اختارينا اون فالور ماكسيمال ديال 17 باش تكون عندنا اون فالور إفيكاس ديال 12 فولت. كيما كتلاحظوا هنا لا فالور إفيكاس مانديكيا ب لو مو RMS. دونك ديجا شفنا في لو كور باش نحسبو لا فالور مويان ديال طونسيون ودريسيمون والتيرنونس. دونك كنستعملو العلاقة ديال VS ماكس على بي. إلا درنا لابليكاسيون نيميريك كتعطينا أبوبخي 5 فولت. نشوفو يعني بور لو كا دو سو لوجيسيال شنو يعطينا. دونك أبوبخي نفس لا فالور يعني 4.93 يعني أبوبخي 5 فولت. و لا فالور إفيكاس هنا عندنا تقريبا 7.94 يعني أبوبخي 8. دونك إلا شفنا لا غولاسيون لي درنا في الكور دونك VS إفيكاس كتساوي VS ماكس على جوج لي هي 16 على جوج لي هي إكزاكتومون 8 فولت. إذا هادشي لي كاين بور سو فيديو ونخليكم على خير إن شاء الله حتى الفيديو المقبل.